ضاعت من حياتك كام سنة وانت بتفكر تحسن وضعك المالي وانك تبدأ مشروع خاص؟ في ناس كتيرة بتفضل واقفة في الحتة دي ومش بتتحرك، ولكن في ناس تانية بتاخد قرار وحياتها كلها بتتغير. وفي ناس تالتة بتبدأ فعلا تشتغل، ولكن بيبقى المشاريع بتاعتها ما بتنجحش. خليك معايا في المحاضرة دي لآخر جزء علشان في مفاجآت كبرى. عرفك ايه أسرار المشروعات الناجحة، وايه أفضل مشروع وأفضل مشروعات بتكسب بالدولار في 2026، وليه ده أحسن وقت تبتدي فيه انك تشتغل وتكسب بالدولار. ما تفوتش ولا دقيقة في المحاضرة دي، لأنها فعلا هتكون مرحلة فاصلة في حياتك. في ناس بتبقى عايزة تبدأ، بس مشكلتها مش انها مش شاطرة، ولا مشكلتها انها ما عندهاش مهارات، لكن ما عندهاش رؤية، مش عارفة تبتدي منين. واحيانا بتسمع ابتدي في المشروع ده، ابتدي بالشغف، ابتدي كلام كتير انت بتسمعه، لكن ما عندكش المقاييس اللي تعرف بيها اذا كنت ماشي في الوجهة الصح ولا لا. انا هنا موجودة علشان اقولك البوصلة اللي هتخليك تبقى عارف ان انت فعلا بتعمل خطوات للطريق الصح. مشكلة الناس دي في كلمة واحدة: الاختيار. هي مش بتختار مشروع صح، هي بتختار مشروع هي حباه، هي بتعرف تعمله. لكن الاختيار الناجح في المشاريع لازم يكون ليه مواصفات. اول حاجة لازم يكون profitable، لازم يكون بيدي ربح محترم. تاني حاجة ان هو ما يكونش برأس مال كبير علشان ما ينهكش عاتقك، وكمان ما يبقاش المغامرة كبيرة. ولكن انا هنا في المحاضرة لو يعني استنى معايا لآخر خطوة بخطوة هقولك على المشروعات اللي حرفيا حرفيا زيرو ريسك وزيرو رأس مال. ويا سلام يا سلام لو في المشروع ده ان هو يكون اقل وقت واقل مجهود. طب احنا لو دورنا ايه المشروع اللي بيتوفر فيه الثلاث حاجات دول: ان هو يكون مربح، يكون بزيرو ريسك وزيرو رأس مال، وكمان بأقل مجهود وأقل وقت. حقيقة دورت كتير وسنين بعافر، ما لقيتش حاجة حرفيا أفضل من الذهب الرقمي. ايه هو بقى الذهب الرقمي؟ اللي هو البيع المنتجات الرقمية. زي ايه يا امال؟ زي الكورسات، زي التمبلتس، زي ورق التلوين، زي الاي بوك، زي الفلاش كارد، زي البي دي اف. حاجات عالم واسع كتير جدا، ولكن قليلين قوي في الوطن العربي اللي بيتكلموا عنه، وقليلين جدا اللي بيعرفوه. ولكن هو حرفيا كنز، حرفيا ذهب رقمي. طب ليه ده أفضل وقت تكسب بالدولار من بيع المنتجات الرقمية؟ أولا مرونة في الوقت وفي المكان. انت تقدر تنفذ المنتج الرقمي وانت في بيتك، وفي أي وقت انت عايز. نص ساعة كافية ان انت تطلع منتجات رقمية في أي مكان. غير أي مشروع تاني انت لازم يكون لك مكان وإيجار ومرتبات وإنهاك، وتخرج من سجن الوظيفة لسجن البيزنس. لكن ده مرونة في الوقت وفي المكان. تاني حاجة: دي فرصة عالمية ما حصلتش في تاريخ البشرية ان حد يقدر من بيته يقبض بالدولار زي الوقت ده. فانت عشان كنت قبل كده تقبض بالدولار لازم تسافر، ولازم تطلع تأشيرة وموال كبير جدا، وكل اللي هتجيبه من شغلك هتصرفه في القروض وفي المعيشة. لكن انت يعني فعلا محظوظ ان انت في الوقت ده تقدر وانت نايم في بيتكو تكسب بالدولار عن طريق بيع المنتجات الرقمية وحاجات تانية هقولها لك في السكة. ولكن انا المفضل بتاعي بيع المنتجات الرقمية. تالت حاجة: قيمة أعلى مقابل نفس المجهود. انت عشان تعمل اي مشروع انت كده كده هتتعب. طب اتعب واكسب بالدولار ولا اتعب واخد بالجنيه المصري؟ بديهي ومنطقي ان انت لازم يعني ب... بالذكاء هتختار انك تشتغل بالدولار، لان كده كده هتطلع مجهود. يمكن المجهود كمان اللي هتعمله وتكسب بالدولار
اقل بكتير جدا من المجهود اللي هتعمله عشان تكسب بالجنيه المصري. رابع حاجة ودي الجمال فيها ان هي بدون رأس مال، يعني ما فيهاش اي مخاطرة. اكيد انت في الظروف دي عايز تتحسن وضعك المالي، فانت اساسا معكش فلوس. فايه المشروعات اللي ممكن تدخلك فلوس وانت اصلا معكش فلوس؟ مفيش حاجة تانية، وما تدورش غير المنتجات الرقمية وتقديم الخدمات. وانا هقولك ايه الفرق بين الاتنين، ولكن انا المفضل عندي وهقولها كتير المنتجات الرقمية. ليه بقى؟ ده أهم سبب، إنه أفضل الطرق الذكية للكسب السلبي. يعني إيه يا أمال الكسب السلبي أو الدخل السلبي؟ يعني فلوس حرفيا حرفيا بتدخلك وانت نايم. زي إيه؟ ممكن تشرحي أكتر؟ أقولك يا سيدي، زي مثلا أنت عملت كتاب ورفعته على موقع من المواقع اللي بتبيع الكتب دي. الكتاب ده بيتقري PDF أو بيتقري على KDP. وانت نايم الكتاب بيتباع، وانت نايم الفلوس بتدخل لحسابك، وانت نايم وانت مسافر، وانت مع اولادك، وانت بتعمل اي حاجة. انت مش موجود في البيزنس، ولكن البيزنس هو بيشتغل عشانك. من الغباء ان الناس تفكر ان هي لازم تعمل مجهود علشان البيزنس. لا، الصح قوي، احنا في زمن النت والذكاء الاصطناعي، ان انت تنظم سيستم هو اللي يشتغل لحسابك مش العكس. يعني ايه؟ يعني مش انت لازم تكون موجود علشان تكسب فلوس، لا، انت عملت سيستم، عملت نظام، عملت منتجات حطيتها على مواقع. المواقع هي بدورها اللي بتسوق لك المنتجات دي وتجيب لك الارباح لحد عندك. مفيش احلى ولا اجمل من كده. احنا محظوظين ان احنا في زمن النت والذكاء الاصطناعي والذهب الرقمي. قبل كده كان يستحيل، يستحيل حد يدخل فلوس وهو نايم، غير لو عنده مليون جنيه في البنك علشان ياخد الارباح بتاعتها، او يكون معاه عقار. لكن انت ممكن تدخل $1000 $2000 وانت ما عملتش غير تعبت مثلا الشهر اللي قبل اللي فات. فيعني مفيش حاجة أحلى من كده. فرصة ذهبية. الفرق إنك تكمل حياتك في ديون، ودي هتبقى انت اللي عاملها في نفسك، او انك تاخد قرار وتتعلم ازاي تعمل منتجات رقمية وتبيعها وتكسب بالدولار. طب حلو يا امان، في حاجة تاني غير المنتجات الرقمية بتقدر تكسبنا بالدولار؟ ايوه، انا هنا عشان اقولك كل حاجة. طبعا عالم الكسب بالدولار ده عالم واسع، ولكن احنا هنا بنركز على الحاجات اللي هي بيزنس. يعني ايه بيزنس؟ يعني في منتجات وفي عندي عميل، العميل محتاج المنتجات دي مقابل فلوس بس. لكن انا لا بكلمك على تداول ولا على اسهم ولا على الكلام ده كله، احنا بنتكلم بيزنس صرف. اوكي، طب زي ايه يا امال وايه الانواع دي؟ زي بيع المنتجات الملموسة. يعني انت مثلا شاطر في الاكسسوارز، طب تعمل المنتجات دي بس ما تبيعهاش بقى في السوق المحلي، لا تبيعها في السوق العالمي. فبدل ما هتكسب فيها 50 جنيه هتكسب $50. زي ايه كمان المنتجات الملموسة؟ اي حاجة بنلمسها، الهدوم، الاكسسوارز، البرفانات، الشموع، اي حاجة. دلوقتي ولأول مرة في مصر، اسمعوني كويس يا جماعة، لأول مرة، عشان الكلام ده محدش بيقوله، لأول مرة في مصر والعالم العربي في موقع عالمي بيدخلوا شهريا 40 مليون زائر متعطش للهاند ميد والمنتجات الرقمية. عارف يعني ايه 400 مليون زائر، 40 مليون زائر حول العالم؟ يعني أرقام من الشراء باهظ. اوكي، ولأول مرة يقبل ان مصر تقدر تبيع المنتجات بتاعتها. طيب، كل الكلام ده انا هعرفه لك في كورس افضل 11 طريقة للكسب بالدولار. طب ايه تاني يا امال بيكسب بالدولار؟ زي ما احنا قلنا برضو المنتجات الرقمية التوب التوب التوب. زي ايه تاني غير اللي احنا قلناه؟ زي البوك ماركس، زي الفلاش كارد، زي حاجات للأطفال، زي منتجات تعليمية، زي بلانر. حرفيا عالم واسع ما تقدرش تلمه، لكن انا بديك التبس والتريكس اللي انت تصممه
زمان قبل ما ظهور الذكاء الاصطناعي كان صعب جدا ان احنا ننافس في الحتة دي، مش بتاعتنا، هم اشطر مننا الصراحة، بيطلعوا منتجات خرافية. لكن بعد ظهور الذكاء الاصطناعي انت سهل جدا سهل جدا تعمل منتجات زيهم وتنافسهم وتتفوق عليهم كمان. ليه؟ لان الذكاء الاصطناعي بيطلع لك شغل كأنه عندك خبرة 20 سنة. فالموضوع بقى اسهل من زمان بكتير. ايه تاني انت عايزه؟ ايه المشروع اللي انت عايزه من غير رأس مال، يجيب لك فلوس وانت نايم بتتعب فيه وتبيعه؟ الاهم بقى ان انت بتبيعه هو مليون مرة من غير ما تحتاج انك تشتريه. يعني انت لو هتبيع المنتج الملموس ده محتاج كل مرة تبيعه وتشتريه وبعدين تبيعه وبعدين تشتريه وبعدين تبيعه، لازم تكون موجود انت في الموسوعة دي. لكن المنتج الرقمي انت تعبت فيه مرة واحدة، سبته على موقع من المواقع، هوب هو بيجيب لك ارباح. طب ده انت نسيته، انت عملته من شهرين من ثلاثة. ايوه، انا لسه في كورس عاملاه من 5 سنين على يوديمي. لقيت ده، انا نسيت اصلا ان انا عملته، بس بشوف بالصدفة كده لقيت ان هما منزلين لي ارباح. طب واخر حاجة بقى اللي هي الخدمات. يعني ايه؟ يعني انت بتبقى شاطر مثلا في الايديتنج، شاطر في توليد الصور، ففي حد بيدفع لك مقابل ان انت تعمل الخدمة دي. هي حلوة وبتجيب فلوس، ولكن عيبها ان هي محتاجة وقت ومجهود ومنافسة فيها شديدة. وعيبها الأكبر إنك مش هتقدر تحقق باسيف إنكم. يعني إيه؟ يعني ما ينفعش تاخد فلوس غير لما تشتغل الشغل ده. لكن جمال المنتجات الرقمية انت بتعملها مرة واحدة وتنساها. انا نفسي بس انت لو طلعت من المحاضرة دي فاهم النقطة دي، انت حياتك اتغيرت 180 درجة. اوكي؟ طيب، يعني يا امال انت عايزة تقولي لنا المنتجات الرقمية سهلة؟ سهلة جدا، ولكن السهل الممتنع، وهنعرف ليه. المنتجات الرقمية هي او الذهب الرقمي مواقع للتصميم. الناس كلها تقول لي كانفا كانفا كانفا، ده احد المواقع، في مواقع كتير، كل يوم في مواقع جديدة بالذكاء الاصطناعي بتطلع ابداعات رهيبة. مواقع للتسويق، وطبعا في انت تقدر نفس المنتج اللي هنا تحطه على 5 6 مواقع، فانت نفس المنتج بتبيعه على 5 6 منصات. عظمة. طريقة لاستلام الارباح. بس هي دي الخطوات. تعال نشوف. واحد الخطوات البسيطة دي اللي انت شايفها بسيطة كسبت واحد كام؟ ده واحد بيعمل صور تلوين للأطفال، دخل المنصة دي سنة 2023. باع كام يا سادة؟ باع 120 ألف مبيع. كم؟ 120 ألف مبيع. لو ضربنا الرقم ده في 2 دولار، مش هنقول 2.54، خلاص، طلع كام بقى؟ 241 ألف دولار وشوية أرقام. يعني بالمصري كده لو ضربناها في 50 حضرتك 12 مليون جنيه. أنا مش عارفة أقرا الرقم من كبره. يعني من الحاجات التافهة والبسيطة دي. في ناس عينيها مفتوحة طول الوقت على الفرص وتمسكها وتتشبث بيها، وفي ناس تسيبها تعدي عليها ولا كأنه شاف حاجة. حاجة زي كده في ايدك انت دلوقتي، تضيعها ليه؟ تضيعها ليه؟ انت الخاسر الوحيد. طب هو الموضوع بسيط قوي كده يا مال؟ يعني كل اللي بيدخل على المنصات دي ويعمل بيكسب الارقام دي؟ هي الإجابة أكون أمينة معاك، لأ. لأن في حاجات تانية، عوامل تانية هي حل اللغز. أول حاجة إزاي تظهر منتجاتك دي بشكل احترافي، علشان في منافسة شرسة، وعلشان العميل مش هيدفع لك دولار واحد غير لما يشوف المنتج ده فعلا بروفيشنال. طب في مقاييس طبعا للمنتجات الرابحة دي علشان تظهر كده، وانا بعلمك في كورس افضل 11 طريقة للكسب بالدولار ازاي تظهر بقى كأنك اكسبرت في المجال، وكأنك انت آه، حد بروفيشنال. طيب، اللغز التاني او السر التاني اللي من غيره مش هتقدر تبيع على المنصات دي، ازاي تظهر في الصفحات الاولى. هي دي بقى المشكلة.
ازاي تظهر في الصفحات الاولى. يعني مثلا انا اول كورس عملته على يوديمي ما جابليش اي نتائج، وطبعا احباط شديد. ولكن انا عندي حاجة الحمد لله، اللي هو الاصرار على النجاح هو الطريق الوحيد للنجاح. حاجة وقفت معايا لازم اعافر معاها واعرف ليه. ما هو لو البيزنس عبارة عن مجموعة مشاكل، لو اول مشكلة واجهتك ومشيت منها عمرك ما هتقدر تبني بيزنس. يبقى انت مش البيزنس ده مش بتاعك، انت تروح تدور على وظيفة. لكن البيزنس عبارة عن مجموعة مشاكل عايزة حد شجاع وعنيد وعنده إصرار على النجاح. ففعلا عرفت ايه الأسرار اللي بتخلي الكورسات تبقى في الصفحة الأولى. تاني كورس عملته على طول اتفاجئت النوتيفيكيشن مبروك، اتحولك $70، تاني يوم $120، وهكذا. ليه؟ علشان عرفت السر ده، ايه اللي يخلي المنتجات تظهر في الصفحة الأولى. وده أنا مش هخبيه عنك في كورس أفضل 11 طريقة للكسب بالدولار. خليك معايا للآخر علشان في مفاجأة كبرى. وأهم حاجة ازاي تخلي العميل يختارك مش يختار المنافس. طبعا الأوفرات، واحنا هنعرف ازاي نعمل أوفر وكده. طب سعيدة جدا ان انت لسه معايا في المحاضرة. ده معناه انك شخص طموح وفعلا عايز ينجح، وفعلا تستحق ان انت تنجح وتحقق نجاح غير مسبوق. انا مين؟ انا امل نصحي، اللي ما عرفنيش بزنس كوتش موتيفيشن سبيكر. عندي 6 كورسات على منصة يوديمي بفضل الله، من الترشيحات الاولى للمنصة. آه، بساعد رواد الأعمال بقالي 12 سنة ازاي يكسبوا بالدولار. آه، كنت مديرة مبيعات سابق، واشتغلت مشاريع كتيرة تقليدية، ولكن حبيت جدا عالم النت والذكاء الاصطناعي والكسب بالدولار، لأن المجهود مفيش وجه مقارنة. يا جماعة مفيش وجه مقارنة. أنا ما كنت فاتحة حضانة كنت بتفحت فيها 12 ساعة ومبكسبش ربع لأي حاجة دلوقتي بتتعمل على النت. اوكي، تعال نشوف امثله كده على السريع للديجيتال برودكت عشان الناس تقدر تصحصح معانا وتشوف وليه ده افضل وقت تشتغل في الديجيتال برودكت. اول حاجه بصوا بقى الجمال ده. البنت اللي هي بتتلون ده معمول بالذكاء الاصطناعي. الطلبه اللي عندي خدوا معايا الكورس عاملينه. استحاله ده كانت تطلعه قبل الذكاء الاصطناعي. وبرضو اللي هي توصيل الرسومات. وبرضو في حاجة في الديجيتال برودكت اسمها البرنت اون ديماند. يعني انت بتعمل تصاميم، لو عجبت الناس ان المواقع دي بتطبع لك التصميم على تيشيرت، وبتبعت التيشيرت ده للشخص، وانت بتاخد ارباحك من التصميم. وكمان هنا الوول ارت، عالم واسع. ودي بعض الامثلة قد ايه هي بسيطة وقد ايه هي مربحة. طب تعالوا نشوف اكتر. دي نتائج احد عملائي. بصوا الجمال، بصوا الجمال. ادي $103، ادي $13، ادي 56، ادي 71، ادي بتجمع ارقام محترمة. انت بجد انت قاعد مستني ايه؟ يعني فعلا مصباح علاء الدين في جيبك، وانت كل اللي ناقصك تاخد قرار. ظروفك مش هتتغير وحدها، ظروفك هتتغير لما تاخد قرار. بينك وبين النجاح قرار انك تاخد قرار انك تتعلم، وانك تاخد خطوات وتقدر تكسب فعلا بالدولار. عشان كده انا عملت لك كورس أفضل 11 طريقة للكسب بالدولار. الكورس ده مش هتلاقيه في أي حتة، لأن أي حد هيديك طريقة أو اتنين عشان تكسب بالدولار، لكن مفيش كورس حرفيا يجمع كل الطرق دي في كورس واحد. ليه؟ علشان انت تقدر تختار ايه اللي يناسبك. انا عايزة اشجع اكبر قدر من الناس ان هي فعلا تشوف الطريق الصح. مبقاش حرام لسه بتتهري في المشاريع التقليدية واللي بتخسرها كتير. طيب هتتعلم ايه معايا في الكورس ده؟ هنتكلم الاول عن بيع طرق الربح من المنتجات الملموسة.
هنتعلم الاي كوميرس، ازاي تبدأ في التجارة الإلكترونية، ايه المميزات وايه العيوب والاخطاء علشان تتفاداها. الدروب شيبينج، ازاي تلاقي منتجات رابحة وتبيعها من غير اصلا ما تدفع ثمن البضاعة، وده ليجل جدا، مش ده هو الدروب شيبينج عبارة عن كده. والافيليت ماركتينج والهاند ميد، خطوات بسيطة لبيع المنتجات دي خطوة بخطوة، كل خطوة واضحة سهلة التنفيذ، يبقى عندك سيستم كامل، مش هتحتاج اي حاجة تانية، لانك يعني الدنيا واضحة قدامك، ومش محتاج غير انك تبتدي وتتحرك. تاني حاجة هنتعلمها مع بعض ديجيتال برودكت، وده المفضل عندي. هنعمل مع بعض coloring page، برنت اون ديماند، اي بوك. البرنت اون ديماند والاي بوك دول هتلاقيهم موجودين في الكورس بالتفصيل الممل. المقاييس بتاعة الكتاب، المحتويات الكتاب، ايه المنصات اللي هترفع عليها الكتاب، ايه اللي هيخليها في المواقع الأولى. البرنت اون ديماند مواقع مش تدفع فيها جنيه علشان تدفع عشان ترفع المنتجات بتاعتك، يعني جمال الجمال. اوكي، زي ما انت شايف كده كل الحاجات دي استحالة كنا نعرف نعملها قبل الذكاء الاصطناعي. لكن الكولرنج بيج انا عامله لك وركشوب للناس اللي هي بتهنج من التكنولوجيا، فاحنا هنبقى لايف مع بعض، خطوة بخطوة ننفذ الحاجات دي مع بعض علشان انت تخلص المحاضرة منتجاتك يعني جاهزة خلاص، تحطها وتبتدي بقى تاخد الأرباح. مفيش أسهل من كده. يعني الناس اللي عندها مشكلة في التكنولوجيا أنا بحاول برضو أساعدها، إن أنا معاها لايف. الناس اللي هي يعني آه، هو أصلا الكورس شارح بتفصيل ممل، بس في ناس برضو بتحب حد يعني يتابعها أكتر. وكمان من الديجيتال برودكت ما ننساش الفيديوهات اللي معمولة بالذكاء الاصطناعي، ودي ترند قوي وبتكسب قوي، وبنشوف دلوقتي حاجات بتطلع وبتكسب. برضو انا في الكورس بعلمك ازاي تعمل فيديوهات دي خطوة بخطوة، وازاي وفي نماذج كتيرة مش نموذج واحد علشان تقدر تكسب بالدولار، وكلها فيسلس. يعني ايه؟ يعني مش لازم انت تظهر بوشك. فالملخص، الكورس ده حرفيا نقلة في حياتك. ظروفك قبل الكورس مختلفة تماما عن ظروفك بعد الكورس، والتطبيق الأهم تطبيق الكلام اللي فيه. هتستفيد ازاي تستفيد من الذكاء الاصطناعي عشان توصل لأفضل النتائج، ايه أفضل مواقع المنتجات دي الملموسة، والأهم هي ازاي تحصل على أول $100 في أول 30 يوم. انا بقول لك طريقة بس، يعني ممكن توصل ل1000 دولار، $2000، انت وشطارتك وانت ومجهودك. انت معاك الباسورد او كلمة السر اللي هتخليك فعلا البيزنس بتاعك يبقى في حتة تانية. استغليته صح هتوصل لنتائج رائعة. كسلت فتشوف المشكلة فين. اي كورس في الدنيا بيديك الطريقة وملوش دعوة، لكن انا برضو بديك الماركتنج بلان استراتيجي، او دي اهم حاجة، دي علشان تجيب لك النتائج، دي علشان تعمل لك المبيعات، وكمان بقول لك ازاي تعمل باسيف انكم. تخيل كل الفوائد دي واكتر هتبقى معاك في جيبك. يعني انت بحلل لك 5 6 7 مشاكل ممكن تكون ناس بتواجهها. انا ليه بعمل كده؟ لاني انا كنت زيك في يوم من الايام، وكان نفسي حد يعلمني ايه هو الطريق، وعشان كده انا مش ببخل على اي حد باي حاجة، وبجمعه في باكج. طيب، يعني من الاخر كده، لو انت ست بيت وعايزه تشتغلي شغل محترم من غير ما تتبهدلي في المواصلات، او انت موظف ونفسك تدخل دخل محترم وتعيش حياه كريمه، او انت كوتش او جرافيك ديزاينر او رايتر، اكيد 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 هتلاقي طريقه او 2 أو 3 في الكورس ده يخليك تكسب بالدولار ومن اول شهر. الكورس ده قيمته أكتر من 5000 جنيه، يعني $100، أوكي، ولكن
ولكن لفترة محدودة، ولانك استمريت تسمعني للآخر هيبقى الكورس ب999 جنيه فقط، يعني بحوالي 1000 جنيه بس. يعني ده بأكل يومين. ما أقل يوم دلوقتي الواحد بيصرف 450 جنيه، 500. اللي بيصرف أقل من كده يجي يقول لنا ازاي. يعني القيمة اللي انت هتدفعها قليلة جدا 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 مقابل الفوائد العظيمة اللي انت هتحصل عليها. بس العرض ده لأول 10 فقط. طيب امال الظروف مش الظروف. لو انت حجزت بقى وعشان انت معايا لاخر ثانية، فانا عايزة اكافئك بقى مكافأة كبيرة. لو انت حجزت في اول ساعة، الكورس هيبقى ب 899 جنيه، يعني بحوالي 900 جنيه فقط. يعني اول 5 هيحجزوا بعد المحاضرة دي على طول في اول ساعة هياخدوا الكورس ده ب900 جنيه بس. خلاص. لكن اللي هيحجزوا خلال ال24 ساعة الأول 10 هياخدوه بحوالي 1000 جنيه. مش بس كده، ده كمان اللي هيحجز في أول ساعة هياخد مش بس خصم على الخصم، يعني مش هيدفع بس 900 جنيه، لكن هياخد استشارة قيمتها 1200 جنيه لأول 5 بس. ايه الاستشارة دي؟ in one to one. أنا بقعد معاك، وعشان لو في حاجة تكنيكال مش عارفها، في مشكلة مواجهاك، نقدر في الساعة ونص اللي احنا هنقعدها اونلاين نحلها مع بعض. مستني ايه؟ يعني اتصل على الرقم ده وفريق العمل هيقولك طريقة الحجز ازاي علشان تفوز بالهدية، وعلشان كمان تاخد الخصم، فرصة مش هتلاقيها تاني. عايز تغير حياتك في 2026؟ اشترك معايا في الوركشوب اللي هي اونلاين، هتبقى 1 to 1 ب650. ودي احنا قلنا هنعمل فيها المنتجات الرقمية مع بعض لايف، دي للناس اللي هم مش بيعرفوا يستخدموا التكنولوجيا. هبقى معاهم ايد بايد. اوكي. طيب الوركشوب دي ب650 جنيه، وبرضو لأول 5 هيشتركوا دلوقتي هتبقى ب550 جنيه. يعني أول 5 أهو. أنا بحب أكافئ الشخص اللي مهتم، واللي في الوقت نفسه عنده حماس، لاني انا يهمني انك تنجح زي ما انا نجحت وساعدت ناس كتير. نجاحك من نجاحنا. لكن لو عايز تستفيد بقى الاستفادة الكبرى، فأنصحك تحجز الاتنين، الوركشوب والكورس، وهيبقوا ب1400 جنيه فقط. انت حرفيا في لحظة فارقة من حياتك. صدقني، فكر فيها كده. انت في لحظة فارقة في حياتك. يا اما تكمل و26 تبقى زي 25 زي 27، او تاخد قرار انك تشتري الكورس وتشترك في الوركشوب وتبتدي تنفذ الخطوات اللي فيه، وتبتدي فعلا تجني بالأرباح، وتبقى انت السكسس ستوري اللي جاية، والقرار قرارك. أشوفكم على خير وبالتوفيق، وكل سنة وانتم طيبين.